مرحبا بك عمري، مرحبا بك. واسمعي لي شنو غادي نقول لك مزيان. شي احسن حاجة كنبغي فيك بنت الناس هو المعقول اللي فيك، ولكن الحاجة اللي ما كنبغيش فيك بنت الناس هو فاش كنتلاقى انا وياك كتجي معريه بحال هكا. شتي بيني وبينك حنا جدودنا كانوا كيتزوجوا 3 4، اللهم بارك، وحده ما كتشوف وحده، يعني وحده ما كتشوف وحده، كل وحده وفين ساكنة، كل وحده وفين عندها خيره والحشمه، فهمتيني؟ هذاك الشيء حنا ورثناه من جدودنا. يعني اللي غادي تكون معايا في حياتي خصها تكون لابسه لباس محتشم. وسمعتيني يا بنت الناس، خلي معايا عقلك مزيان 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 مزيان، وديري بهادشي اللي كنقول لك. عارفك مسطيه ما كنديش عليك.